جدو جدو، اخذنا ترى والله ضجنا من البيت، راح تصير بينا حالة نفسية من ورا البيت. امشي خلينا نروح الخطوة، مشينا للزيارة، شو انت نايم على الفلوس. صدق والله جدو، ملينا من اللعب يم جهال منطقتنا، وساعة نروح للملاعب، ذني اصلا مو خوش ملاعب. مشينا خلينا نروح الخطوة للزيارة. زين الزيارة صايرة سنة و6 اشهر مدى 9 اشهر ما رايحين. ايش دعوة عليك يا جدو؟ ترى انت عندك فلوس، مو ما عندك مثلا حتى نعذرك. اول شيء الراتب هو 250. ثاني شيء انا من يدي، انا رجال كبير وما بي حيل، ما يك الساعة طالع. صدق كذب؟ يعني شايفيني مثلا انا يعني بي حيل وما ماخذكم؟ جدو مو علي هاي السوالف، راتبك 1.5 مليون، انا هيك مرة شفت مالتك هاي الورقة، ليش ما تاخذنا؟ يعني كلش ملينا من البيت وساعة دقة، اصلا حتى حفظنا العابنا كل يومين نلعبها، ترى والله طقت روحنا. امشي خلينا نروح للزيارة. ما بي حيل. هاي شبيك جدو؟ هسه كون اقول لك ابو احمد جاك، جا تركض ركض، تقعدون تسولفون وتشربون شاي وقهوة. ايش دعوة عليك؟ لا انت مثلا راح تكرب، مثلا نزور ونقعد شوية ونروح المقاصد، بعدين نصعد بالسيارة، اقل شي نقضي لنا يوم، لو خايف على الفلوس. جاي اقول لكم لا تحرجوني، اني ما بي حيل اروح، رجال كبير. والله ما تلامين آيات تكون على القعدة يموت على القعدة. هسه انت مثلا صدق راح تكرب؟ زين اخذنا للخطوة. استغفر الله، عود افكر بال4، تعالوا لي العصر وانا افكر. اذا هاي اقول لكم بدلوا وامشوا، واذا ما اروح اقول لكم لا تبدلون. بابا جدو، هاي السوالف مسويها علينا أكثر من مرة، حافظين سوالفك يا جدو. لا تقول إيه على مود نروح نبدل وننتظر، لا تقول لا، فضها. والله ملينا، يا الله لك الحمد يا الله، إي والله الحمد لله على كل حال. هسه هذول الجهال حكيهم كله صحيح. هسه انا اروح لو لا؟ يا قلبي شو تقول لي؟ يا عقلي شو تقول لي؟ اول شي انا رجال كبير، وين بي حيل امشي كل هالمسافة؟ بس حتى لو هاي اكو سيارة. افكر، احسن شي ما بي حيل، اقولهم ما اقدر اروح اليوم، انا رجلي تاذيني. اي هيك احسن شي اقولهم. شوف هسه احسن شي نختبره، انا وياك راح نطلع بالشارع وشوية ونجي نقول له اجاك ابو احمد. شوفه بالله يطلع ونقول له يريد يروح للخطوة، بالله نشوفه. اي والله صحيح، يلا بالله خلينا نجرب. هاي الثلاجة خلصت اكل، شنو السالفة؟ جدو جدو، اجاك ابو احمد. صدق اجاني؟ اي، قولي له بالله شو تريد؟ جدو قاعد. يقول يريدك بموضوع، انت تروح انت وياه للخطوة، ايش رايك؟ طبعا موافق، روح قولي له جدو قاعد يبدل. يلا جدو روح بدل. لا وليش؟ ليش ابدل؟ الصبح ملابسي غسلتهن النظيفات. يلا لعد امشي، خرب يومك والله لوتي. آيات، تو انت قلتي واقف يم الباب، ايش نزل؟ انا شو ما موجود همي، لا تكذبين علي. هاي شبيك جدو؟ اني كذب عليك؟ لا اصلا ما اجاك، بس اني اريد اشوفك، يعني تو احنا منين قلت لك احفادك ما تمشي بكلامه، منين قلت لك هذا الختيار انت تروح تمشي بكلامه. حسيت بالسالفة كذب بس ما تحكيت. المهم يلا امشونا، خلينا نتوكل على الله. الحمد.